السلعة. جيتي الدرهم ما بغيتش. السلعة. عمرك ما بغيتي تلقي دور. انا في السوق هنايا، السوق تاع النافيكاج. هذه ماشي عذر باللي ما لقيتي خدمة ولا نوضي حتى 10 ولا surtout في رمضان من السحور حتى 4 5 normal. واحد يجي هنايا naviguer زمانه. كاين الاسواق هنايا كما قلت لكم، تمونطي معاه، تمونطي معاه مع الصباح، تبكر تتسحر وتجي، تتسحر وتجي تمونطي معاه. هذا الحديد هذا يعطيك 10 اورو، 15 اورو. تخيل انت شحال من واحد تمونطي معاه هنايا، راك دخلت نهارك، وكل نهار في بلاصة، كل نهار تفوت عليك السيمانة راك دخلت الشهر تاعك. كل نهار في بلاصة، كل نهار في quartier، كل نهار في village، كل نهار، فهمني؟ ماشي عذر باش انا تروح تخون ولا كيما نشوف انا واحد les lives يقول لك اودي معليش ما عندهم ما يديروا يروحوا يخونوا. لا، الواحد يكون راجل. ما كان مليح والله. وبالنسبة ثاني للحراقه قادر 20 اورو تكسي روحك هنايا. واحد اللي ما عندهش الاوراق هنا تكسي روحك 20 اورو، تكسي روحك. تينيسه دير 5 اورو، 2 اورو، 3 اورو، اديداس كيما نقولوا حنايا، تريكو اورو. راه في الكمال هنايا، راه كاين مقلة، المقالي، كلش ينباع هنا، كلش اي حاجة تحوس عليها تلقاها. 20 اورو تكسي روحك من تحت لفوق. السلعة. جيتي الدرهم ما بغيتش. السلعة. عمرك ما بغيتي تلقي دور. الذهب ما كاين. الذهب هو تحوس الذهب. اي حاجة تحوس عليها تلقاها هنايا. كركاسه هنا تاع التليفون، ها هنا تليفون حطبه تاع بلادي يا خويا يا خويا. هادو تجي هنايا الواحد ينافيكي على زمانه، يشري هكا الاخر ويجي naviguer زمان هنايا. عرفت شو كاين كلش. هادو الصبنيول اللي يقيسوهم، تجي ترفدهم تبيعهم هنايا بالدراهم. Projecteur هذا شو على poste radio، projecteur راك تشوف الشيتا. سوق كبير هذا هنايا، تشوف الريحة، تشوف سوق كبير هنايا. شوف الناس يجوا يخدموا على رواحهم هنايا. شوف السيزلاس، السيزلاس شايلة تكلمت هادي. Les câbles ولا قادر تشري من الامازون اورو 2 اورو تجي تبيعهم هنا 10 اورو. ها كاميرات وخا شوف شايل الحية هادي. هادي شوف ياك ريني هذيك هي كاينه هادي والكاميرات. اي حاجة تحوس عليها تلقاها هنايا، اي حاجة تحوس عليها تلقاها. بالنسبة للناس اللي تحوس كاش ما يخصها حاجة ولا هذا اش عنده هنا. شوف تقدر هاد الصوالح هادو كاع يقيسوهم السبنيول هنا، البوار يقيسو هاد الصوالح حتى تجي ترفدهم وتجي تبيعهم هنايا اورو 2 اورو 5 اورو، طلع 40 اورو 50 اورو في النهار، بزاف عليك طاحتك. السوق يا السوق يا شوف هاد السوق هذا كل نهار في بلاصة، ماشي غير لحد برك، كل نهار في بلاصة. وقادر تاني تجي مع الصباح تمونطي معاه هذا الحديد هذا، تمونطي معاه تعطيك 15 اورو 20 اورو، ça dépend naviguer زمانك. 3 4 5 تاع ناس تاع التجار راك طلعت نهار ياه. شنو naviguer تاع البلاد؟ قال لي قبض لي وانا خلص، poste تاع بكري هذا ديرها في الخدمة؟ واحد هذا اللي كنت تقول لي جيب لي راجل يا السوق يا خويا. ما تنساوش تابونوا في القناة، دير j'aime، دير abonner. Toujours كان معكم سيدي احمد فلوق، سيدي احمد فلوق. وراني actif في التيك توك، سيقوني في التيك توك. تحياتي خاوتي وربي يحفظكم، ونبغيكم نموت عليكم، وتفطروا بالصحة والهنا، ورمضان مبارك وصحة فطوركم.